السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اخيرا طللت عليكم. كي دايرين؟ مزيانين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نعرض معكم موديلات ليا جديده. تعطلت عليكم، عارفه راسي، ولكن المهم غنسجل لكم، نصور لكم ما امكن وغادي نحط لكم موديلات. اش كنت نقول لكم اخر؟ اللي اول مرة يشوفنا، فاحنا كاينين في طنجه، في شارع المكسيك، في اللوكس مول، المحل رقم 60. كنديروا توصيل جميع المدن، فيما كنتو توصلكم la commande ديالكم حتى لعندكم. هادو هما غادي ندير لكم اليوم اثمنه اللي هي مزيونه ومخيره وفحال داك عربون المحبة ديال الغياب، حيت نتوما دائما معايا. غادي ندير لكم اثمنه مزيونين، بعناهم بكثر في المحل، ولكن غادي نقاد لهم الثمن لكم مخصوص الكليانات ديال اليوتيوب. شوفوا لي بنات، هذه كتجي بحال واحد الفراشة بحال هاد الشكل هذا، ها نتوما كتبان بحال هي جوج طبقات، وهي راه ماشي جوج طبقات، هي راه حده هنا، شفتوها؟ هي مخيطه هنا. غادي نقرب لكم، ها هي مخيطه هنايا، وملي كتحط هيدا كتبان بحال جوج طبقات. هادو اي مناسبة عندك كتجي بريستيج، شي صويك ديالك هيدا. نتوما بغيتو تبدلوا لا الشال، ديروا لا شي شال اماراتي فيه هاد الستراسات هذا بهاد اللوين نيس او لهاد اللوين، يخرجها رائعة جدا. ها نتوما كاين فيها هاد الزواقه هادي، وانا غادي نوريكم زويقات جوج اخرين حتى هما غادي نوريهم لكم. صافي، ال taille ديالها standard، راه واخا ال ticket مكتوب فيه السمية ديال الماركة وال taille، ولكن هي راه standard، قياس واحد. ها نتوما، ها نتوما البنات، تشوفوا هذا هو الظهر ديالها كيجي على هذا الشكل. ها نتوما هذا الوجه وهذا الظهر. كاينه هاد الزواقه اللي لابسه، وكاينه هاد الزواقه هادي، وكاينه هاد الزواقه هادي. خذوا اللي بغيتو. ها نتوما كلهم كيجيو spécial غزالين. هادو البنات غينفعوكم كما قلت لكم، من البياسات اللي كتحطوا في الماريو. عيط لك شي واحد، عندي الحنه، عندي شي عشيه، عندي شي اي مناسبة، غتلبسيها وتزيدي، ما تحتاجيش معاها زعما بزاف ديال الاكسسوارات. هي بياسه وحده غادي تلبس، صافي، ديري الاكسسوارات ديالك وزيدي. هانتوما كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا، راه كيجي فيها هاد ال broche هذا، غير انا هنايا رانا محيداه وصافي. بغيتو تخليوه ديروه، اللي عجبكم. هانتوما يلا قولوا لي كي جاكم، موديل زوين وغزال. صافي، شتك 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 شتك، ثلاثة الالوان في هذا الموديل هذا غادي نوريه لكم دابا ملبوسين، ولكن شوفوا لي قربوا هنايا وشوفوا لي الخدمة يا البنات. هاد التويب بعدا هذا ديال كوريشه، ولكن نوعية ممتازة، داك كوريشه ديال الحرير، الملمس ديالو ناعم البنات. فيه هاد الياجوري هذا، فيه هاد الخديدار هذا، وفيه هاد الكريمة اللي لابسه لكم هنايا. اجي نوريه لكم، شوفوا لي ملي تكونوا داخلين شي مجمع، ملي تكوني داخله شي مجمع يا اختي، شوفي بريستيج بعينه، شي حاجة مزيونه، شي حاجة مشخصه البنات، فنه فنه فنه. السويك ديالك ذهبي نقري، ماشي نقري، نحاسي ولا ذهبي، يجي فن. هانتوما هادي راه deux pièces كما قلت لكم، وهذا رقم جوج. ديروا لي نتوما بحال فاطمة الزهراء، قالت لي هذا نطق كنورة، الاخر جاك شوية بحال طفاني. هذا جا مزيون، شوفوا هذا ياجوري على هذا الشكل هذا غزال. هانتوما كنشوف في المراية فن ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظكم حتى نتوما البنات. انا نوريكم الكسيوه ديالو هذه دابا اللي لتحتي بوحديتها، شوفوا ها هي مع فيها الحزام على هذا الشكل هذا. وكما قلت لكم السيدات اللي عامرين راه غتشري بنفس هذا الثوب. هذا الثوب هذا راه موجود، الثوب ديال كوريشه في الكحل، ها نتوما، وتزيد الخياط غيفتح لك هنايا وغادي يزيد لك واحد البنطه باش تعطيك العرض مازال وصافي، باش ما تجيكش من هنايا بين الكريشه ولا les hanches. وهانتينا حنا لقينا الحل. شكون تنقول لكم اخر بالنسبة للون؟ راه كحال البنات، كحل مفحم، لانه الكاميرا كنعيا ونقادو فيها الكحل ما كيبانش، كيبان شوية بحال باهت، ولكن هي راه كحلة. وهذا راه ياجوري، وهذا ها الاستراسات اللي فيها، شفتوا غزاله فنه، شي حاجة متوله، وثمنها 650 درهم شاملة التوصيل، cadeau مني ليكم. يلا البنات انا خشينا لكم هنايا الشال، شو كيجا غزال. هانتوما قولي العب خص السالف ونورش من شي. ولكن. المهم عندكم مجموعة ديال النساء بغيتو تخليو ديروا شي brushing واعر وشي هذا، لقيتو الدنيا مخلطه، راه كديروا الشال ديالكم. شوف شوف هذاك، يا سلام لا يا سلام لا منا، ما شاء الله تبارك الرحمن. البنات، عرفتوا راه شي وحده منيت عامرة نيت عليا هنايا، هزه الكتاف وعندها القدام زعما طالع من الفوقي وفيه يجيها غزال. هاد الفصاله هادي مع اللي عامرين عندهم كتاف عراضين القدام عريض غادي يجيها احسن مني بكثير. دابا المهم قبلوا عليا. كاينه هادي عاوتاني البنات بهاد التويب هذا spécial، كيجي بهاد الطريزات، ماشي طريزات، هادو جويهرات، هو داير على هاد الشكل هذا ياكو. وهيدا هنايا راه كيجي بحال deux pièces، ولكن هي راه pièce وحده، هادي راه مخيطه فيها. شوفوا فيها L XL و 3 XL، L XL 3 XL، غتبقى لكم بنفس الثمن البنات. هاد الفيديو هذا السلعة راه باقا جديدة البنات، هادشي كامل اللي كنوريكم باقي جديد، يلا تحط في المحل، ولكن المهم درت لكم الثمن مزيون باش تاخذوا، باش كلشي ياخذ. بروموات ديك الساعة نولي نصور لكم بروموات بوحديتهم، داكشي اللي بقاو pièce جوج هذاك ديك الساعة بوحدو. دابا هذا في الجديد وبالثمن ديال برومو البنات. هانتوما شوفوا هذا التويب هذا غزال، هذا راه حرير بحال الكرف ديال الحرير طايح. شفتوا؟ هانتوما وديك الساعة نتوما تولوها، ديروا لها شي شال من غير هذا الكحل هذا، الصبيبات ديالكم، السويك ديالكم، اكسسوارات، وكتخرج اللبسه كطلع ناضيه. يا انا هنا لابسه ال XL، يعني كاينه ال taille اللي صغر مني وهذه 3 XL. يلا هانتوما هذا الموديل البنات اللي كتحماقوا عليه، هذه الفصاله ديال مولي الكريشات، مولي les hanches، مولي الجناب، اللي حامله باقه تبارك الله، يعني الكريشه ديالها غادي تكبر، فهذا اللي غادي ينفعك انت تمرحي فيه، غيعجبك الحال مزيان. الثوب ديالو هذا كريب، نوعية ممتازة جدا، كيجي هنايا بهاد التويب هذا، وراه هو مبطن، وكيجي السري ديالو هنا في الكتاف هايدا هنايا، كتحليها وتدخلي الرويس ديالك. هذا الظهر ديالو، هذا القدام ديالو، ها هو ملبوس البنات. شوفوا لي انيق جدا، انيق جدا. ديري لي شي سنسله ديالك هنايا، كيجي بلا شال، شي سنسله ديالك هنايا صافي. ها نتوما هذا يومي تخرجي به، وفي نفس الوقت بغيتي ترجعيه مناسبة مثلا شي حاجة هكا خفيفه، غادي تعمري غير باكسسوار، شي شنطه ديال الصواريات او ولا صواري صافي. ها نتوما فيه طايات XL 2 3 و 4، XL 2 3 و 4. يلا خذوا اللي بغيتو البنات، بصحتكم راحتكم. الثمن ديالو 600 درهم شامل التوصيل لباب الدار. وهذا هو الكحل ديالو البنات اللي صورت لكم قبيلة، البيج فيه زويقات، اللي ما بغاتش الزواوق، ما بغاتش اللون مفتوح، ها هو الكحل ديالو. تا هو هنا نفس الحاجه، كيجي من هنايا مسدود. هذا راه كحل foncé، واخا يبان لكم في الضوء بحال كاشف راه كحل، كيجي مع الشال كحل، غير انا هنايا فتحته بهاد الشال هذا بنفس التطريزه. خذوا شي شال بحال هاد اللوين هذا ديال التطريزه فيه هاد الستراسات هادو، غيجي مزيون غيزيد يخرج العباية. هانتوما هذه حتى هي standard البنات، كتجي فراشه مجموعة، ماشي دوك الفراشات الواسعين. هانتوما هذه هي راه فيها عاود من الظهر ديالها واحد السنيده، هو دا بحال هكا بحال هذه من الظهر، انا نوريها، هي هذه الظهر ديالها، شفتوا؟ ها هو الوجه بحال هذه، هذا الظهر، ال taille ديالها standard، الشال ديالها كحل. بالنسبة للطول العباية البنات راه فيهم متر ونص بالنسبة للسيدات اللي طوالات. يلا عاشقه اللوين الكريمة اللي كيكون انيق جدا هذا اللون. شوفوا فيه هاد الموديل هذا مخدوم بالكريب، هذا كريب البنات. هذه الخياط الطريزه اللي فيه او الخدمة اللي فيه، كيجيب الفتيحات من هنايا، فتيحات في اليدات ديالو. هيدا هاد الفصاله ديما كنقول لكم كتعطي الشكل مزيون للجسم، فيه هاد الفتيحه حتى من اللور من هنايا. هانتوما شوفوا زوق الخدمة اللي فيه، هو دابا الحجيرات تو كريب. هذا الشال ديالو البنات، ها هي الزويقه اللي فيه على هذا الشكل هذا، بحال الزوقه اللي هنايا دايرينها في الشال على هذا الشكل هذا. كيجيكم اليديدات ديالو. نتوما. المهم شوفوا، انا غادي نوريكم ماشي عبايات اللي بحال هذا اللون هذا، نفس هذا اللون انا غادي نوريكم، لان هذا اللون هذا عنده محبين ديالو بوحديتو، حتى العريسات كيعجبو هذا الموديل هذا. عاد دخلنا البنات، اذا عقلتو راه كنا جبنا منه في العيد الصغير، كان واحد الثوب مبدل ولكن راه نفس الفصاله، عقلتو عليه؟ هذا اللي فيه هاد الستراسات من هنا ومن هنا. ها انتم شوفوا اللوين كي داير كتجي. هذه راه مسدوده. المهم تا يتبلانشاو ونصوروهم ونوريكم. المهم كاين هذا الموديل، كاين واحد الموديل اللي انا نوريكم حتى هو بهذا اللوين كريمه، حتى هذا موديل جديد. ها انتم شوفوا، حتى هذا موديل جديد انيق و simple. هذا كيجي بحال شي قميص، بحال شي قنيديره. شوفوا لي، شوفوا الخدمة ديالو كيحمق. فيه هاد اللوين هذا الكريمة بحال هذا، وفيه الكريمة مفتوح. شوفوا هاد الكريمة هذه مفتوحه، شوفوا حتى هي الخدمة ديالها. هادو البنات كاملين نفس الثمن، كاملين نفس الثمن، 600 درهم شامل التوصيل، يوصلكم حتى لباب الدار ديالكم. صيفطوا لنا قياس ديال الكتف من طرف للطرف والصدر من طرف للطرف ويوصلكم ان شاء الله، يجيكم مضبوط. بالنسبة للطاوله كيكون فيهم متر ونص، واللي قل من ما كتحتاج الطاولة متر و40 ولا هذا راه كتنقص العباية.